السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مبروك للشعب العراقي. عاشت ايدك سيد راضي، خطتك كانت كلش حلوة، وعاشت ايدك بهواية امور، يعني امور مثل يعني استدعاءاتك اهم شيء. يعني اول شيء استدعائك للسيد بايش ابراهيم بايش والسيد نهاد محمد اللي قدموا خدمة كبيرة كبيرة جدا للمنتخب العراقي واضافه كبيره. وطبعا يعني سيد راضي خططك هم كلش راقيه، يعني وانت انسان يعني مدرب جدير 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 بالثقة هم. كل الشعب العراقي يحبك، وكل نهاد محمد خاصه. انا احب نهاد، من وراك قمت احب نهاد، لانه ما شاء الله اشوف نهاد اكثر مما اشوف اخويا وابويا واهلي. نهاد محمد انت مچلب بيه، لانه هو موهوب. يعني نهاد محمد، انا ما احكي عن الرجال نهاد، لا، احكي عليك انت سيد راضي. انت مچلب بنهاد، والله ما اعرف يعني ايش عاجبك من عنده، شايف بيه انت مثلا، يجوز انت شايف بيه فد شيء احنا ما شايفيه، بس احنا ما نشوف كل شيء. ترى كافي استغفارات وكافي، يعني انتم ايش تريدون؟ نمدحكم 24 ساعه؟ يعني تستغفلونه، واحنا شعب يحترق دمنا حار ويحترق دمنا، وانتم تستغفلونه. قاعد مچلب لي بنهاد. نهاد لاعب على قده، يعني الرجال انا ما اعيبه، يعني هو لاعب على قده، بس انت مچلب بيه. okay، ابراهيم بايش خابصين الدنيا والاعلام كلها صحيح ابراهيم بايش. ترى ابراهيم بايش لاعب فرق شعبيه، الولد انتم طيتوه اكثر من حجمه وسويتوه فد شيء وقلتوا يابا ابراهيم بايش وابراهيم بايش وكل العالم تصيح ابراهيم. عم ابراهيم بايش ترى مو لاعب، عم على كيفكم. ادري بيك سيد راضي انت تموت من المغتربين، او انت واحد تحب انتوا ال group جماعتك المدربين كلكم انتوا تريدون انتوا تستدعون بس شو اسمه، بس اللاعبين اللي يلعبون بالعراق بداخل العراق. okay، انتوا تدرون نفسكم فاشلين وما تقدرون تدربون وما تقدرون تاسسون صح. انتوا اغلبكم مو مدربين اصلا، اغلبكم اذا مو جميعكم مو مدربين، ما عندكم اي لمسه تدريب. فمن تحجون على المغتربين لا لا ولا ولا ولا، شو تجون تثبتون يعني؟ وما تسحبون مغتربين عاديهم كلهم، وما تخليهم يسحبيهم، لو ما تخليهم يشاركون بالمباريات. شو تجون تثبتون يعني؟ انه انتم مدربين ومسوي لكم جيل فعال. اي لاعب يلعب داخل العراق مو لاعب يا اخي، مو لاعب. يطلع من كل المجموع. ايش طلع؟ طلع علي جاسم بس، وعلي جاسم هو موهوب الرجال، تلقاه من كان يلعب، مو كان يلعب وياكم، من كان يلعب قبل بالساحات مال الفرق الشعبيه، من كان يلعب تلقاه صار واستفاد منك، مو من عندكم انتم. ترى لا انتم خلف الله عليكم سويتون مع علي جاسم عود، ترى انتم كش ما تفتهمون. وهذا الكلام موجه لكل مدربين بالعراق، اغلب المدربين اللي بالعراق كل شيء ما يفتهمون. بابا بطلوا، كافي بطلوا، اعتزلوا قعدوا ببيوتكم، لا تخلون تجون انتم مسوي لكم انتم تفزتوا بلعبه واحدة والعالم كله قاموا يصيح اوه الله الله. ترى هو هذا انتم بلعبه الارجنتين، هو هذا مستواكم الحقيقي اصلا. في باللعبة اللي فزتوا بها اوكرانيا ماكو اي مستوى. شايف التشوت والشلاق؟ يا الله، يا ما تصيب يا ما تخيب. انت صبت بالتشوت والشلاق مالتك باللعبة الاولى، باللعبة الثانية بلعبه الارجنتين هذا اساسك الصحيح، لان اصلا ماكو خطه. وين رسمك للخطه؟ وين على شنو تلعب؟ على شنو مستند انت؟ ما ادري اعرف وين الخطة، الخطة اللي واضحة شنو هي؟ ممكن تفهمني يعني؟ ممكن تقول لي انت تطلع بقناه وتقول يابا ترى انا لعبت بهيجي خطه وبهيجي شيء وبهيجي، وقلت لهذا اللاعب العب بهذا المكان وانت هيك تسوي. okay، وين لمساتك على الفريق؟ انا اقول لك اللعيبة اللي انت ساحبهم واللي انت مچلب بيهم واللي انت مبقي بيهم. نهاد اول واحد، ملك الاخطاء، 100,000 فاول تسبب به، 100,000 خطأ بالمباراة وبعدك مبقي. انصاب بداية اللعبة، قلت يا الله راح ينزل بلنت، يا الله بقى. ايش تريد نهاد يسوي لك؟ انت ما اعرف ليش مچلب، ايش تريد؟ ايش متامل بيه؟ يقول هو خلي الطباس السعدي بعدين يقول. هذا اول شيء. ابراهيم بايش هم خابصين الدنيا بيه، ابراهيم بايش مستدعيه وفوق العمر. يا اخي استدعي لك لاعب بحظ فوق العمر، مو عندك كومة لواعيب، استدعي مغتربين. شوف انا اقول لك انت اكبر غلط استدعيت ايمن حسين. ليش اسمه؟ انا اقول لك غلط ليش؟ لان ايمن حسين احنا ضاميه ونريده ليروح ينصاب الولد، وهو الهداف الوحيد اللي يسجل عندنا بالمنتخب الوطني، واحنا نريد ايمن حسين ما ينصاب، ولا تستدعي ولا خف اطلع عليك، لا تستدعي، لان ايمن حسين احنا هو الوحيد اللي يسجل بالعراق. ميمي مو بمستوى، علي الحمادي مو بمستوى، فعندنا الوحيد هو ايمن حسين، بوابه الصعود الكاس العالم، بوابه كاساس، بوابه العراق، الوحيد الولد اللي دا يلعب بغيره ودا يلعب ومستواه زين وثابت بمستواه، والحمد لله والشكر، ونخاف عليه لينصاب. انت شنو ساحب ايمن حسين؟ عندك 100,000 مهاجم، مو انتم بالعراق، مو تقولون انتم مدربين، وين المهاجمين مالتكم؟ ايش اسستوا بالله؟ صار لكم سنين من 2007، ورا 2007 لي هسه ايش سويتوا؟ هو جيل 2007 خلاص، بعد كل شيء ما قدرتوا تسوون. انتم المدربين الجدد كل شيء ما قدرتوا، ما قدرتوا تسوون لاعب واحد. يعني كافي كافي ملحة تلحون وتشلبون. نهاد محمد ماكو، okay عفنا من نهاد، عفنا من بايش. مصطفى سعدون ملك الاخطاء، اله الاخطاء، اله الاخطاء. بذيك اللعبات من كان قبل ما نصعد سوى ركلة جزاء، مو بس هاي اللعبة، كل لعبه اخطاء، ملك مال اخطاء هو مصطفى سعدون، وانتم هم مچلب بيه. وحسين علي ما تنزلوه، اللواعيب المهاريين ما تنزلوهم، مچلبين بلواعبكم ال local اللي انتم مچلبين بيهم، اللي تقولون احنا سوينا جيل، احنا بدنا نسوي جيل، احنا بدنا نسوي، ما عندكم، ما يقدرون يسوون اي شيء. هسه لو انطيكم بعد 10 سنين لي قدام ما تقدرون تسوون لاعب، ما تقدرون تطلعون لاعبين، ما تقدرون تطلعون. يا اخي والله حرقت قلوبنا، كافي كافي عمي، كافي مجاملات، عدنان درجال كافي تجامل. اي واحد يطلع لي بالقنوات السيد راضي والسيد راضي، يا ابي يا سيد راضي يا معودين، مجاملات بطلوها. شعب العراقي لا حد يجامل يا اخي، والله يشيل قلوبنا. خليتوا حياتنا كلها مجاملات مجاملات، وتجاملون ويطلع لي بالقنوات يطلعون السيد راضي والمدري منو، احنا هيج وانت هيج وانت هيج. يا معودين يا سيد راضي، سيد راضي كفرنا باللاعب اللي يسحبهم، سوانا سيد راضي. اي مدرب مغترب ما تجيبوه، لو يجوا مو عفوا مو مغترب، مدرب اجنبي ما ترضون عليه، تحاربوه. تحجون عليه اشكال الحكي، يتبزعوه. والله ما ادري، يعني ما اعرف، يجوز انا احكي على السيد راضي، يجوز مو صوجه، لان يعني اكو هواية بالاتحاد تلقاهم ابن عمه وهذا ابن خاله وهذا ناطي رشوة، اشوف هو العراق مليان رشاوي، وهذا ناطي فلوس ما ادري من بالاتحاد حتى يلعب وحتى ينسحب. والله يجي بدري، انا كل شيء اتوقع من العراق. والمغتربين ما حد يفكر بيهم، والله شنو مغترب ما يلعب زين، ليش مو اصله عراقي؟ لو بس انتم عراقيين ووطنيين يابا. الوطنية صارت من انت عايش بالعراق بس. انا قلبي محروق وانا عايش، وين عايش؟ بامريكا. قلبي محروق ومحترق، دا احكي لك انا مغترب، ومو انا مو جانب المغتربين، انا جانب اي واحد. دا اقول لك ايمن حسين يلعب على عيني وعلى راسي. هواية لواعيب يلعبون بالعراق، okay كم لاعب يعني، مو هواية، لا عفوا حتى لا تقولوا لي هواية. علي جاسم وعلي جاسم احبهم، لواعيب يأدون. اكو لواعيب مغتربين تحاربوهم ما تخليهم يلعبون. مجاملات كافي. يا اما تجي تستدعي حالك حال الاوادم، تستدعي كل اللاعبين اللي يلعبون ويأدون، سواء كان وما تخلط، سواء كان مغترب، ما تفرق سواء كان مغترب او مو مغترب. يا اما هيك يا اما الله وياك. بالله اذا انت جايني من هسه مسوي لك طائفيه، مغترب وهذا مو مغترب وهذا ما يأدي، انت شنو؟ ايش بدك هو ما يأدي؟ اللاعب جاي وعايف بلده وعايف اهله وجاي لهنا وانت مستدعيه، مقعده على ال bench، بلند وغيره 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 وحسين علي وهاي كلهم نزلتهم عودين بالاخير. بعد ايش؟ يا اخي والله كافي كافي، والله كافي، دمرتونا، لعبتوا باعصابنا. عذرا للجماهير العراقية، يعني خاف اني شوية طولت عليكم، وبس اني يعني من حرقه قلبي على المنتخب انه انا حكيت وقلت انزل هذا الفيديو، لازم انزله من كثر غيرتي على العراق واشوف اللي ديصير بالعراق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.